السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن عقار جديد تم إنتاجه من شركة فايزر، وتم أخذ الموافقة عليه من منظمة الغذاء والدواء الأمريكية، وأصبح معتمد الآن لعلاج فيروس كورونا. طبعا هذا العقار اسمه باكسلوفيد. والباكسلوفيد ده يعتبر يعني إنجاز كبير جدا جدا في القضاء على فيروس كورونا. هذا العقار بيتاخد لمدة 5 أيام، قرص صباحا ومساء. وهذا العقار بيتاخد في أول 5 أيام من بداية الأعراض. وبالتالي مهم جدا جدا ان احنا نشخص المرض مبكرا على اساس ان هذا المريض يستفيد من هذا العقار. طبعا دي نقطة مهمة جدا. هذا العقار بيجيب نتيجة حوالي 89% درجة الشفاء بتاعته. طبعا دي نسبة ممتازة جدا جدا، وفي ناس كتيرة في المستشفيات منتظرين هذا العلاج بفارغ الصبر. طبعا ده بيعالج الحالات البسيطة والمتوسطة والشديدة، وزي ما قلت بيمنع الوفاة وبيعمل نسبة عالية من الشفاء تصل ل 89%. وعبارة عن أقراص. طبعا احنا عارفين ان احنا كنا الأول بندي أدوية عن طريق الوريد، زي ريميديسفير. وريميديسفير كمان لما كنا بنديه عن طريق الوريد ثبت بعد كده ان هو الفاعلية بتاعته ضعيفة جدا جدا. وايضا كنا بندي ادوية اخرى اللي هي اجسام مضادة ضد فيروس كورونا مصنعة ايضا عن طريق الوريد. طبعا احنا عارفين ان شركة ميرك الامريكية انتجت برشام مولنو بيرافير. ده بيدي فاعلية 50% في الحالات البسيطة والمتوسطة. لكن هذا العقار اللي أنا بكلمكم عنه اللي هو إنتاج شركة فايزر وصل ل 89%، وفي نفس الوقت هو أقراص وبيتاخد للحالات اللي فوق 12 سنة. وفي نفس الوقت هذا العقار أهميته إن هو سهل التصنيع، وبالتالي ممكن توزيعه على مستوى العالم بسهولة. إنتاجه ممكن يبقى وفير. وبالتالي احنا عرفنا دلوقتي إن هو معظم دول العالم ابتدت تتعاقد على إن هي تشتريه من شركة فايزر. وفعلا ابتدى يصل للعديد من الدول الأوروبية منها انجلترا، ووصل فلسطين المحتلة بالفعل، ووصل للبحرين، وصل فعلا دفعات منه. أرجو أن هو ينتشر على مستوى العالم ويتم الترخيص بإنتاجه في مصانع هذه الدول لسهولة القضاء على فيروس كورونا. وأرجو أنه يكون أيضا سعره رخيص، يكون في متناول الأيدي، على أساس أن ده هيسهل من القضاء على فيروس كورونا. طبعا احنا عارفين أن هذا العقار مهم جدا جدا ان احنا ناخد بالنا ان هيتم توزيعه على مستوى العالم، وبالتالي ملايين من البشر هتستفيد منه. وبالتالي لازم الاشخاص يبلغوا الطبيب المعالج اذا كان عندهم امراض قلب او كلى او كبد، على اساس ان الدكتور المعالج يبقى عارف اذا كان في اي تعارض مع الادوية اللي الشخص ده بياخدها ولا لا مع العقار الجديد اللي هو الباكسولوفيد. مهم ان احنا نعرف ان في بعض التداخلات الدوائية ما بين هذا العقار وما بين الأدوية اللي هي بتنزل الكوليسترول، والأدوية اللي هي مضادات تخثر الدم، والأدوية اللي هي مضادة للاكتئاب، وأيضا للناس اللي هي عندهم فشل كلوي أو التهاب حاد في الكبد. كل الحالات دي هي لازم ابلاغ الطبيب المعالج، لان هو اللي بيقرر
مين ياخد هذا العقار ومين ما ياخدش هذا العقار، وهو اللي بيحدد الجرعة المناسبة لهذا العقار. طبعا زي ما قلت لكم هذا العقار لازم يتاخد في أول 5 أيام من بداية الأعراض عشان يجيب النتائج المرجوة منه. ده ما يغنيش عن اللقاح، نحب ننوه ان ده علاج، لكن لازم الشخص ياخد اللقاح بتاع فيروس كورونا، ولازم يلتزم ايضا بالاجراءات الوقائية الاحترازية اللي هي الكمامة وغسيل الايدي والبعد عن الاماكن المزدحمة. اما لا قدر الله لو اصيب بفيروس كورونا، فهيبقى عقار الباكسلوفيد هيبقى علاج ممتاز بالنسبة لهذه الحالات، خصوصا لو اتاخد زي ما قلت في بداية الأعراض. طبعا الطبيب المعالج هو اللي بيحدد الجرعة، وهو اللي بيشوف إذا كان في أي أدوية تتعارض مع هذا الدواء ولا لأ، إذا كانت السيدة حامل ولا لأ لازم تبلغ الطبيب، إذا كانت بتاخد حبوب منع الحمل لازم تبلغ الطبيب. مكونات هذا العقار عبارة عن نوعين من الأدوية المضادة للفيروسات. النوع الأولاني بيقلل من تكاثر الفيروس، والنوع الثاني بيخلي العقار أطول فترة ممكنة موجودة في الدم، على أساس إن هو يعني يقعد فترة طويلة في الدم. طبعا بالنسبة لهذا العقار يعتبر زي ما قلت لكم إنجاز، وطبعا بننصح ان هو يتم بلع القرص، ما يتمدغش او يتكسر، لا يتبلع كله كامل. وزي ما قلت لكم بيتاخد حبة صباحا حبة مساء لمدة 5 أيام، وبيتاخد للحالات اللي هي فوق ال 12 سنة. طبعا احنا عارفين صدر بالفعل دراسة في انجلترا عن ان في جينات معينة، هذه الجينات ممكن تؤدي إلى إن في ناس يحصل لها إصابات خطيرة ممكن تؤدي إلى وفاة، وفي ناس لا ما يحصل لهاش إصابات خطيرة. طبعا بالنسبة للحالات اللي هم عندهم جينات وراثية ممكن تؤدي إلى الوفاة، دول يعني هيبقى العلاج بالباكسلوفيد مفيد جدا بالنسبة لهم، لأن احنا عارفين إن هم في خطر داهم. وبالتالي لو احنا اديناهم الباكسلوفيد ده هيبقى علاج شافي بالنسبة لهم، ويقيهم من خطر الوفاة أو المضاعفات الخطيرة للمرض. مهم جدا جدا ان احنا يعني نفهم ان هذا العقار ممتاز ومحقق نتائج ممتازة، وارجو سرعة انتشاره، وارجو ان هو يكون في متناول سعره، يكون في متناول الجميع. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.